بسم الله، اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. اليوم ان شاء الله البنات غنشارك معكم واحد المعلومة اللي غادي تنفع الناس اللي كيزرعوا هادشي ديال الفلاحه، بالاخص الرجال، وكاين حتى بعض النساء ما شاء الله عليهم، راه كيبغيو هادشي ديال الخضار طبيعية مزروعة على اليد وكيزرعوا ما شاء الله عليهم. كاين العيالات تبارك الله حادقات. هاد الطريقة هذه اللي غنوريكم ان شاء الله غادي تحتاجوها وغتنفعكم، لان فاش كنزرعوا مطيشه او الفلفله او الدنجال كنقشوا عليها وكنقيوها، كنسقيوها، كنشوفوها والو ضعيفة ما كتبغيش تكبر، لان كتحتاج ضروري الانسان كيدير l'engrais. دابا غنعطيكم هذه الوصفة هذه غتعوضكم على l'engrais ان شاء الله باذن الله. وصفه طبيعية غادي تنفعكم ان شاء الله باذن الله. عندي هذا البيدو ديال الماء وغادي حطيته في الشمس تسخن ان شاء الله باذن الله. دابا غنزيدو المرحلة الثانيه، عفوا. شنو غادي نديرو؟ عندي واحد دانون مسوس، دانون مسوس، غادي ناخذ هاد الدانون مسوس، غادي نفتحوه وغادي ناخذ واحد القرعة بحال هذه نقية، ما تكونش موسخه، تكون نقية. بسم الله. كل لتر غنديرو فيه معلقه. بسم الله. واحد، جوج، ها ثلاثة، ها أربعة، خمسة. المهم غنديرو هذا كامل خمسة. اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. دابا شنو غادي نديرو؟ غنزيدو الماء، غادي نزيدو الماء. بسم الله. وغادي نغطيو هاد القريعه ديالنا. بسم الله. نحكموها مزيان وغادي نحركو. حركو مزيان. اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. وغادي نزيدو فيها في هذا بيدو. وغنحركو مزيان، حركو مزيان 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 حتى كيتخلط داكشي. ودابا غادي نسقي ان شاء الله، نوريكم عاوتاني كيفاش غادي ندير ان شاء الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ دابا انا طلقت الماء باش غادي نسقي. غنوري لكم، نجي هنا الفم ديال الساقيه. اللهم صل عليك يا حبيبي يا رسول الله. دابا الحوض ديالنا كيتسقى، لان هنايا فرشت داك الطولدو باش ما كينبتش الربيع. دابا هنايا في هذا الفم ديال الحوض غادي نخوي باش كلشي غنخليه 5 يطرو، كل حوض يتخو فيه 5 يطرو باش كتعطي الجهد للبلانطه النبتة. ها هو كيمشي. شتي الساقيه ولات بيضة. دابا هذا الخيار الله زرعته باش غادي يتقوت. انا درت له هذا l'engrais طبيعي 100%. ونسيت ما قلتلكمش هاد المعلومة، راه فاش غادي ديروا هاد سميتو هاد الخليط في الماء غتخليوه واحد 2 سوايع يطلق مزيان وعاد باش ديروه. ايوا هادشي اللي كاين ان شاء الله باذن الله. نبقاو نحط لكم هادشي طبيعي باش كتعالجوا الخضر ديالكم وشي حاجة طبيعية ان شاء الله باذن الله يا ربي، باش كتقوى النبتة ديالنا ان شاء الله يا ربي. وها الماء لقيتو هنايا ما شاء الله، الماء الخير موجود ما شاء الله. ها الحر اللي بغى يحرحرها، وها الساقيه احسن حاجة تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد. وجعلنا من الماء كل شيء حي. راه الا ما كاينش الماء حتى شي حاجة ما كاينه. الحمد لله والشكر لله يا ربي على نعمه الماء. اللهم لك الحمد ولك الشكر يا ربي الذي أنعمت علينا بهذه النعم. شو الدنيا سبحان الله، على جو رائع هنا في اسبانيا. عرفتي جو جميل مع الغروب. دابا راه حنا عندنا 9 مع الغروب، يا سلام على الجو كي داير. اما بالنهار اوف العافية، حرارة. الحمد لله والشكر لله. ودابا غادي نخليكم ان شاء الله باذن الله الى الفيديو المقبل ان شاء الله يا رب نحط لكم حاجة اخرى ان شاء الله.